السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواتي كيفكم، كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اخوكم محمد نور، رجعت لكم فيديو بعد التحديث، والفيديو انه اللعبة فيها اخطاء. ملاحظين شو الاخطاء؟ طيب هاي الارض فيها اخطاء، هاي ارضي الثانية طبعا، هاي ارضي الصغيرة. ملاحظين شو فيها اخطاء؟ وقف الفيديو هون، اكتب لي شو انتبهت اخطاء. راح استناه 5 ثواني. يلا، 1 2 3 4 5. عرفتوا شو فيها اخطاء ولا لا؟ انا راح اقول لكم شو فيها اخطاء. ما في جنود. وين الساحر؟ ما في ساحر، ما في archer، archer مهزومين. هون هون كمشتوا الساحر، شوفوا هون واقف لوحده ساحر بلا اكلها. وارجع برجع شي ما طرفشان. لا عن جد يا طلع، ما في سواحر وما في archer. اللعبة فيها اخطاء، وبتوقع انه ينزلوا تصليح بهالوقت، بهالكم ساعة يعني بدها تجي، لانه اكيد هن انتبهوا على الشي، من اغبياء. وبنرجع هلا من هاي الارض بنروح على الجزيرة الثانية، على الهي بنصلح القارب مثل ما ورجيناكم باول فيديو. عم بتصلح القارب. تهريب على المانيا، تهريب مضمون على المانيا. كوجو لا تخش تضيع. ايه مشي السفر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وصلنا، بنحدث هاد مثل ما عم بيقولوا لنا. اوف اوف ال USB، مع انه فاتح من حكايات. كويس، طلعوا الجنود لوحدهم. لا انتو شفتوا لي هاد تمثال ال archer، تمثال البربر عفوا. هدول كلياتهم عم فرجوكم عن اللعبة. هذا الله منرقيه 30 ثانية، حط له مجوهرة. okay هلا قلنا هجوم. ابحث الآن. بحثنا. ايوه هون في مدفع مزدوج. ليش هيك؟ هذا الساحر بنزل معه شراب غضب، مو الساحر عفوا، البربر، البربريان الغاضب. بعدين يعني بعد شوي بروح، بس يعني انه شراب الغضب وين ما بروح بلحقه. شغلة حلوة، عجبتني. شو قصته؟ الخصم يهاجم. انهم يهاجموننا ايضا. ايه انتصار، جتنا موارد. في شباب قالوا لي، من بيناتهم صديقي محمد محمود، قالوا لي انه عم نهجم نحن بس ما عم بيجينا لا كؤوس ولا موارد. اخوي بده يهجم عليك، تستناه ليخلص هجومه هو، كمان هو بيهجم عليك وانت بتهجم عليه. يعني هاي الخطة ليش سوى Clash of Clans؟ لانه شاف الخلق عم بيسوي قريات ذكية كتير، يعني بتطور البيت وما بتطور الدفاعات، بتطور البيت والجيش. ف Clash of Clans عملوا هيك. وهلا هون على فكرة انا جربتها بتاني ارض، ما بتحسن، ثواني بس نخلص هاي، ما بتحسن ترقي ال town لحتى، اللهم صل على سيدنا محمد، ما بتحسن ترقي ال town حتى ترقي بالارض كلهم. يعني جربتها بارضي الثانية على هالشي. يعني هاي شغلة حلوة انا بشوفها عشان الخلق، يعني انه ما يساووا قريات ذكية كتير وبالحرب. شوف هذا التمثال، تمثال بربري قديم، والله حلو هيئته. والله اذا هيك اللعبة منجم جواهر مكسور 1200. بس انا هون شفت لكم، انا شفت من ارضي الثانية انه وقت الترقية قليل. فرجينا مثلا انشئ مباني الثانية، عم بيقولوا لي انشئ هدول مباني نفتح لك المستوى التالي. حسنا، يعني ما بخلوني ارقي ال town hall قبل انشئ المباني وكل شيء على 24. يعني هلا هون ما بخلوني، بس انا شفت وقت الترقيات بهون بهاي القرية مو مثل هذيك القرية، يعني وقت الترقيات قليل. هون شو فيها؟ شوفي هون ايش هاد؟ قارب البناء معلومة، سيستطيع البناء الخبير زيادة قريتك ليمنح مبانيك تحسينات خاصة. أبحث عن خيار الإثقال في دفاعات قريتك. خيارات الإثقال، دفاعات، مدفع مزدوج، برج رامي السهام، فخ الدفع، هاد فخ الزنبلك، الساعق، المفرقعات، فخ الزنبلك، لغم، مقر الحراسة، ندى مكفو، مقر الحراسة، قنابل جوية، لغم عملاق، مدفع هاون متعدد، حلو، الحارقة قريبا، قريبا، سلة عملاقة قريبا. يعني هدول أصبح على مبدأ Clash of Clans. بتتذكروا الصورة اللي فرجيتكم إياها أنا عم بتقاتلوا بالليل، عم بيلعبوا الشطرنج ال barbarian وال hawk، على نفس الطريقة صارت هاي. يعني شي حلو، أنا هيدا برأيي. يعني بقى ما بعرف شباب شو رأيكم. تعالوا نرجع هذيك الأرض نشوف رجعوا الجنود. كو رجعوا الجنود، رجعوا الجنود لمحلاتهم. بس يعني انه اللعبة فيها اخطاء. هاي هذا شكله حلو والله صاير هذا برج القنابل، حتة نظارات شمسية. دير بالك حاول ما تحرقك الشمس. شباب اليوم خلص شرحنا بهذا الفيديو. بتمنى منكم تشتركوا بالقناة وتفجروا لي هالمقطع بالتعليقات واللايكات لحتى نستمر بكل جديد ان شاء الله. اليوم معنا كمان فيديو جديد، رح نشوف شو رح ينزل شغلات جديدة عن اللعبة، رح نعرف اكتر. انا الصراحة هلا ما عرفت لادخل اشوف واستكشف، يعني انه هلا انا انصرفت من الشغل وعم بصور رأسا فورا. فبرجع لكم ان شاء الله اليوم بفيديو جديد، استنوني. والسلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آسف.